هو كي دايرين ناس الرمى. هي راه قال لك قول الله يرحم من بكاني وما ضحكش الناس فيا. وفي هذا الفيديو ناس الرمى جينا نوضحوا لكم ونقولوا لكم بانه راه غندويو على شلا امور من هنا لقدام، على حساب القانون ديال الصيد وعلى حساب القرد وعلى السلوقي ما مرخصينش ليه وبزاف د الحوايج اللي ما عارفينهمش ناس الرمى وخصو يعرفوهم، حيت كاينين شلا رمى ما عارفينش اللي ليهم ولا عليهم. ولكن انا الرمى قبل ما نبدا بغيت نوضح واحد القضية ديال شي قروده سخسخو شي دراري في نواحي ديال الغرب، جمعوهم ناس الرمى شي ساعتين وسخسخوهم. هادشي هذا كيضر في الخاطر، واحد غادي يصيد تا كيولي في هاد المشاكل. والسبب ورا هادشي هما البرقاقه. البرقاقه فين ما مشيتي كاينين، كيكونوا صحاب الجمعيات اش كيديروا؟ كيمشيو يشوفوا صحاب الغنم يخلصوهم ولا يدوروا معاهم، فين ما يبان لهم صحاب سلوقي يعيطوا لهم يجيو ليكم. وكاينين صحاب السلاك اللي تا هما كيبركوا بصحابهم، كاينين موالين السلاك اللي قهروا الرنب كل نهار يخرجوا يصيدوا كيقهروا موالين المحميات. والاغلبيه ديال صحاب السلاح كيكونوا عندهم محميات وكيكونوا هما حراس متطوعين، هما اللي كيكونوا مراقبين هذا الشيء. ومن بعد راه غنهضروا عليهم وغنوضحوا بزاف ديال الامور ناصر، وغنهضروا حتى على الجمعيات اللي كيهضروا عليها شلارما، وغنهضروا على السلوقي والسبب ديالو تتمنع وعلاش ولا في هذه الحالة.